أنا الأخ قطني عز الدين، رئيس فرع نقابي لسناباب. جيت اليوم أطرح قضية التجاوزات التي يقوم بها المدير العام والإدارة تاع المركب الأولمبي. تتلخص في بعض الإجراءات التعسفية اللي خدتها الإدارة. بعد ما كنا نقابة تابعين لجيتيا كنا نتعاملوا معهم يعني في اطار قانوني، وكانوا يسهلونا في بعض الامور، ولكن كانوا يجوزوا واحد الامور حنا ما على بالناش بها حتى كشفناها بشويه بشويه كشفناها، وهي تتلخص في يعني المدير العام سينيا 35% الرهو، وسينيا 30% لرئيس المدير تاع الماليه. ومن بعد المدير الماليه داروا هو رسمه كدي اجي، والدي اجي دار مرتو كدي اف سي، واستولوا على الاداره. فيكتاو كاع الناس من تما، خلاو الاداره غير زوج ولا ثلاثه. لا ديريكسيون دي فينانس معمره بالخدامين. تجاوزات يعني شفناها احنا بعيده. نهار كنا في ليجيتيا بعثنا تقرير للوزاره، ما نعرف الى الحق للوزير ولا ما الحقش. المهم انه احنا حطينا لتماتيك ملف، والرد ما كانش من الوزاره الى حد الان. نهار جبنا سنابا غير كيما بدات الضغوطات واحده اخرى، زادوا كملوا لنا بالضغوطات على العمال، يهددوا في العمال ويهددوا فينا. لا بروف ان انا الاول اللي تقصت، انا والنائب الرئيس. النائب الرئيس داروا له ميطاسيون من ملعب 5 جويلية الى بن جراح، وانا كانت عندي وثيقه تسمح لي باش نخرج لولادي. عندي 3 معوقين، منعني المدير باش نروح لولادي وهما يستعملوا كل وسائل تاع الشركه، من بين السيارات ولا السائقين ولا كل حاجه يتمتعوا بها هما الصلاحيات، وحنا ما عندنا والو. احنا ما عندنا حتى صلاحيات. العمال راهم في ضغط كبير، راهم في تجاوزات بعيدة. الإدارة راهي مخروبة. أسوأ تسيير عرفه المركب الأولمبي منذ إنشائه إلى اليوم. هذا هو أسوأ تسيير. اللي يمشي معاهم واللي يحبوا يمشيوه يعطيو له واش يحب ويسينيو له واش يحب، واللي ما يمشيش معاهم وما يرضوش عليه ما يعطيو له والو. المدير لابروف انا درت له دومون باش يبدا باش ميطاسيون نروح نخدم في الليل باش نتفرغ لولادي. داروا لي ورقه هاي ليك، داروا لي ورقه باللي لازم نبدل، لازم ندير دوموند دو شونجمون دو بوست. يعني لازم يديغراديني باش نروح نخدم على ولادي، وانا مازال لي 4 شهور نروح روتريت. هذه هي. وهم لك الوثائق تاع اللي سينيالي هو وسينيالي المدير الاسبق بن ميهوب باش نخرج لولادي، ولكن هو يعني تجاوز على هذا الاخر. وبعثت لنا هذه كاع على جال نقابه حره. هلا حنا جايين نخدموا المؤسسه، هو يعرفني باللي خدمت له المؤسسه. انا كامين عام سابق في ليجيتيا خدمت له المؤسسه. الصاله اللي راهي تجيب دركا كاع الوزاره انا اللي شرفت عليها حتى سقمتها. أنا شرفت عليها وأنا والعمال تاع المركب، وهو يشهد بذلك. وما احنا اليوم نطلب الوزير الجديد أنه يتدخل ويبعث لجنة تحقيق للمركب الأولمبي في خاصية الإدارة ولا في قضية أخرى. احنا هذا واش نطلب من الوزارة ونطلب من السلطة. احنا ما جيناش نخربوا البلاد، احنا جينا نخدموا البلاد. احنا الناس شرفاء، احنا الناس يحبوا العمل تاعهم ويحبوا الخدمة تاعهم ويحبوا العمال ويحبوا بلادهم. احنا على بلادنا نموتوا. نصح التجاوزات هذه اللي يحكم الكرسي يدير واش يحب، ولات فونكسيون، ولات المركب الأولمبي ولا كيما نقولوا مانيش عارف انايا تابع للناس خاصين. ما فهمت انا، ولا بروبريتي بريفي كما يقول القاوري. المدير يستهلك في اليوم يعني قيس باني تاع خدام تاع شهر. حتى القنين يحطوه له، حتى القنين سبادون الكروفات رويال. والعامل نهار كامل هو في السمش، نهار كامل هو يجري.
احنا ما فهمناش هاد التصرفات. ولا بريف الخطره هذه زدنا سمعنا من رئيس الحكومه يقول باللي كاين تقشف. هو شرى سياره، شرى تويوتا، شراو له تويوتا باش مانيش عارف كروسه واحده اخرى وين عنده زوج كروسات لاباس بهم ولا ثلاثه، زاد شرى تويوتا. لا، والخدامين يروحوا في الطرولي يخدموا، يروحوا من المركب الاولمبي محمد بودياف باش يروحوا يخدموا لي زينيتي، كاين اللي يروحوا بدراهمهم ويزيدوا يحاسبوهم على البوانتاج، على الدخله وعلى الخرجه. ما فهمناش حنا هاد التجاوزات هذه وراي، ما فهمناش. لي كارت فافور بالالاف، اصحاب الباطل بالالاف، الخيمات ما على بالناش يجيبوا يستاليو خيمات مانيش عارف في رمضان وفي الاخر مانيش عارف دراهم هذوك وين يروحوا، ما على بالناش وين راحوا. جابوا حتى ولادهم خدموهم، حتى ولادهم دي مينور، المدير جاب وليدو مينور خدموا. هكذا قالوا لنا العمال، قال لك جاب ولادو خدمهم، واحده في الجولف وواحد في الاخر مينور ماشي حتى ماجور. حنا ما فهمناش هذا الشيء هذايا الى حد الان، ما فهمناش، ما دنيناش اللي حنا جينا نخدموا، اعطينا له يدنا باش نخدموا معاه، قلنا له يلا ها وليك محضر تنصيب، محضر تنصيب ولا بحاجه واحده اخرى. نطلبوا لجنه مستقله من الوزاره للتحقيق في هذه الامور. العمال هذا واش راهم يستناو؟ لانها ولات ملكيه خاصه. الاداره تاع محمد بودياف ولات اداره خاص، ملكيه خاصه، ما راهيش ملكيه تابعه للوزاره ولا لا. التجاوزات ما كانش بالمئات. عندنا دلائل، عندنا وثائق باللي المدير سينيال روحو، عندنا وثائق باللي سينيال المدير الماليه 35%، عندنا ويجوا يحققوا ويشوفوا كاين الناس ما عندها حتى معنى. المدير يدي فاكاسيون، المدير والمدراء الاداريين يدوا لي فاكاسيون مع العامل. هو ما يجوز ما يجوزلوش يدي. حضرنا في الكونساي دوريونتاسيون وين رئيس الكونساي عطالو تعليمات للمدير العام فيما يخص الريكروتمون وفيما يخص الترقيات العشوائيه، من بينها يعني لي زادجوان شيف دونيتي. قال لك ما عنده حتى دور ينجم شيف سيرفيس ياخذ مكانه، وعندنا بزاف لي شيف سيرفيس ومن بين وحدات اللي قراب لبعضهم هما صغار يعني ما يطلبوش باش يكون ان شيف دونيتي اللي يحكم وحده، ينجم واحد يشابوتي زوج، ولكن رانا نشوفوا العكس هذا. وعندنا كفاءات اللي راهم في لا ناتور يدوروا وهما راهم يزيدوا ريكريتيو، من بينها ريكريتا واحد متقاعد باش يكون على راس الحراسه تاع المركب الاولمبي. والعمال تاعنا اللي يسحقهم المركب يعني قادر يزيد لهم عام عامين باش يمشيو، يعني اذا وصل 60 سنه يدفعوهم ديريكت. راه يقول لهم روحوا قعدوا في الدار وتخلصوا روحوا قعدوا في الدار وتخلصوا، خاطر هذوك الناس يجينيوهم في الوحدات. وما احنا اليوم نطلب الوزير الجديد انه يتدخل ويبعث لجنه تحقيق للمركب الاولمبي في خاصيه الاداره ولا في قضيه اخرى. احنا هذا واش نطلب من الوزاره.